C'est une excellente initiative. Je vois que rassembler tous les acteurs اللي يخدموا على l'innovation, l'API, l'APIA, les technopoles, les centres de recherche, les universités وكذلك السلطة الجهوية الولاية، rassembler الناس الكل pour fédérer les efforts ونحاولوا مع بعضنا باش نلقاو كيفاش نعاونوا الشباب حاملي الافكار اللي عندهم des idées de projet، كيفاش ندزوهم باش يعملوا les projets نتاعهم ونوفروا لهم الاحاطة اللازمه، نعرفوهم باليات التمويل، نعرفوهم ب les opportunités، نحطوا الناس الكل مع بعضها. C'est l'approche participative و l'approche le travail collaboratif. نحبوا l'initiative هذه تكون سابقه ونهزوها للولايات اخرى، وما نجموا نقولوا كان النجاح راهو ما يكون كان اليد في اليد، قطاع خاص، قطاع عام، وتونس فوق الجميع. كل جهة وكل ولاية او كل اقليم او كل منطقة عندها خصوصياتها. جهة نابل عندها ثراء النسيج الاقتصادي بتاعها من فلاحه، صناعه، خدمات، سياحه، l'écosystème favorable، فيها برشا جامعات، برشا des ISET، des écoles de formation. رينا وانه ولاية نابل تكون هي ال pilote لانه l'écosystème se prête le mieux pour réussir ce genre d'initiative. وهكذا معناها اللمة déjà prouve que les acteurs الكل كي يتلموا مع بعضهم ينجموا يخلقوا une idée excellente وينجموا كيما يقولوا 1 plus 1 ماهوش égal 2 mais 1 plus 1 égal 3.